السلام عليكم وبركاته. Guten Abend. اهلا بيكم في الكبسوله الثانيه من فعل كومن. احنا قلنا كومن يعني يصل او ياتي. دلوقتي هناخد اول مقطع، واحنا طبعا بناخد ابجدي. اول مقطع اللي هو ايه؟ ابهندن كومن، وده في مقطع طبعا مقطع منفصل. وابهندن كومن يعني معناته ايه؟ فيرليرن، يفقد شيء. مير ودايما بيجي داتيف. مير است ماين شلوسل ابهندن كومن. ديم مان ist sein Buch abhanden gekommen. Oder ihr, der Dame, der Frau, ist das Portemonnaie, die Geldtasche, المحفظة, abhanden gekommen. Über abhanden kommen فعل منفصل, بيعمل داتيف, بياخد Verb sein. Ihm, jemandem, ist etwas abhanden gekommen, يعني فقد شيء, يعني بتساوي في الألماني verlieren. Abkommen يعني مثلا ما أقولك إيه، er ist von dem Weg abgekommen، يعني حاز عن الطريق أو إيه، أو ضل عنه أو انشذ عن الطريق أو كده. er ist von dem Weg abgekommen. وبيجي معنى إيه؟ أنا مثلا ich möchte ein Haus kaufen، عايز اشتري بيت. بعد شهرين أنت قابلتني وقلت لي إيه، مش هتشتري بيت، ما اشتريتش بيت. Nein, ich bin von dieser Idee abgekommen. خلاص تخليت عن هذه الفكرة. Ich bin von dieser Idee abgekommen. وabkommen كنومن، كسبستانتيف، كاسم، ملهاش دعوة خالص بالمعنى ده. Abkommen يعني بقول لك das Abkommen، يعني معناته اتفاقية. يعني مثلا بقول لك مصر وألمانيا، sie haben ein Abkommen unterzeichnet، يعني وقعوا اتفاقية. Ankommen معناته إيه؟ يصل. دي أشهر معنى ليها. يصل يعني إيه؟ Der Zug kommt in Berlin um 10 Uhr an. والاسم بتاعه اسمه Ankunft. Der Zug kommt in Berlin um 10 Uhr an. وليها معنى تاني، بمعنى ما يجي مع auf. Es kommt auf etwas an. Es kommt darauf an. يعني الموضوع يتعلق بيه، يعني زي في الانجليش كده it depends. يعني مثلا اقول لك ايه، هتخرج بكره؟ نخرج بكره؟ اقول لك es kommt auf das Wetter an. يعني الموضوع ده متعلق بالايه او مرتبط بالطقس. Es kommt auf das Wetter an. أما أقول لك مثلا في لعبة كرة القدم، أما أقول لك هنكسب تقول لي Es kommt auf den Torwart an. Es kommt auf den Torwart an، يعني الموضوع متعلق بالحارس، لو حارس أدى أداء كويس هنكسب إن شاء الله. وليها معنى تاني، بس مثلا أقول لك إيه، أما أقول لك Das kommt gut an، يعني يجد قبولا، يجد إيه؟ قبولا لدى الناس. أما أقول لك مثلا الفريق نزل ويلعب وسط الجمهور بتاعه، Das kommt gut an. ماشي. أما مثلا شافوا هيرشي حاتا بيعمل الأفعال بشكل جديد على السبورة وكاتبهم بالألوان، مثلا في ناس قالوا لي إيه، Das kommt gut an. Das kommt gut by الفانس أو المتابعين an. دي معناتها إيه؟ إن هو لاقى قبول. طيب اشكرك، دي كانت الكبسوله الثانيه من فعل كومن. اتمنى انك تنشرها بين اصحابك عشان خاطر يستفيدوا، وما تنساش الدال على الخير كفاعله. تشوس، اوف ويدرزين.